avec خدمة كنا غادي يبنوا ناخا venir étage par étage. قلت لا بيرسوز زيشتي لاوي ما نفوز لوفان تسنو في الخيط تجاني مولاتي صوت زرارة شحاليا تشنو في مغارتيس يتحرصن تشنو في ميسي عزيز تسولي يجنواني عساسنا تحرزن فوالا اليوم تسنا تفضل كل شتاقيني داد دوكلت كي نوز غير الخدمة هكا كيما تشي كي خدمة باغ تيم سيتادير ما ديري يوث تزليت غافي عساسن خدمة تدار بوطالوت غافي عساسن مثلا يوث غاتستين الخيط خدمة في الخيط على ما تفوك دونك فنيغ بريسك القرار ستروف باغ ستروف فنيغ ثد فير باغ فير ensuite باش كنا السفراغ ادي فاروسي اللي يكمل 11 لي بيرسوز اللي يدان ودو القضاء راه غنشتاقي هذا الكذب باسكو عيني دو القضاء هاد ليكيفالون سناف tout est confondu. Qui vient de cette partie, donc comme j'ai dit, et ensuite je peux donner l'exemple, je peux donner l'exemple d'une berceuse comment je l'ai construite. كان كاسمع ولا نور par exemple d'abord je tiens à préciser les berceuses de toute les régions de Kabylie. Si je les appelle berceuses de Kabylie, il faut embrasser toute la région. Donc j'ai tenu à ça aussi, j'ai respecté. Par exemple, le royaume de Koukou, la berceuse قرص الشجرتين على يد يدي ما غيسني الكوكو تروي الحبذا من الليل بحال عقل سكسو غروة ويخدم للخير هي العبدة تيتسو دونك كاينين دون سو كوبلي لا وفيرت بلي سي دي ليسون دو في فوالا كاين يكمل غاس باش كنا دو تكمل لا دوزيام ستروف خدم غاس دون الميم سونس ناس تجرتها على يد تيتي مغدي بكايف تروي الحبذا من الليل بحال عقل لف غروة من البغنة هي العبدة تيكشف. Le troisième couplet, ça donne vraiment la construction des 11, hein, en donnant cet exemple-là. والثلاثة نقاريو المعنى وين يطمع الخير نكون ورد سعيد باش c'est tout un programme de وين نسعري باش دونك فوالا رنا خديت الناس تجرتهم على يد يدي مغيب الأربعة تسروي الحبذا من الليل ذا بركان بحال عقل قهوة أنكي طمع من الخير تكون ورد جيبة. Voilà. Ça donne un aperçu de l'ensemble des 11 berceuses qui sur lui. J'ai répondu à Jamila. يجاز مليح وفي كلا غدا مذيا هاث السيغراد السود يعني مسلاي النظام خاطر انواع تقيم ضيدنا تقيم كايدنا تفرض هكذا بنيني اسقال الشكاله ديالي ومن بعد ياك تفرض ديالنا عينا لدى مسلاي حاسبه ياخذ كلمه الا انا كايدنا ثورة غامسلاي هذه لي ثورة صور حاسبه هكا حاسبه رمضاني مثل مسلاي غورضم بلا العظيم تلميت نولك كلمه ليلى نصف يسمون نصف يسلا تلميت ميا غادي كم تغنيتي وكيل دناوي ثم مغلينا يفوش فانا دوارت مغليي و سا نونغاج كو موا اسن تلاقيا يعجبيا مي مسلايم فلاس اللي غنسدسا غادي لي تيليكيف دونك نودا قلبا وكنا دانا غافكري سقسا غيماني وفين دي شودنوك اش نسداكيا محسوب باسكلانا سي زكماول ارسيرا نكوني نسايو نكونو مسلايسي سالد بدوغ نقار باب ينس مدنوك ينس هذا يجي جان تسكيلنا ثموات محسوب اورال سمي بنشفا هكا تدو يدرسنا ويقارتي وا
أما دي سفرة أما ثيرا ورجين نورا يوكن أدنج نا يوكن السوفا غير بسنا رمضان أثمورا لنا الكل يعني سقسم زوارو أيغار باش غيتجان ونوري على سيزيك أتجبد غنديا أفولاين غابولي دو مادور بنتي سنو الفن ونقال دمازيغ أشكو يورا سلاتينيس أنكمل نظر زداد دنفاطاس كميورا إيغوران dans les langues où on parle la langue d'usage de l'alphabet des peuples dominants. Donc la langue punique, le latin, l'arabe, le français. Même Massilissa qui lit de Nard, Asmik Soulian, le royaume berbère, l'empire numide, tous les tons le royaume Nard, c'est la langue punique de Carthage, mais tu sais Mazir. Et pourtant, tous les Nard, l'alphabet libico-berbère, si on le retrace, ça date du 4e siècle avant Jésus-Christ, donc un jour il y a l'alphabet, ça a été fina. Il y a des symptômes que je spécialiste de الشتاية شكون كي لازم غادي يلاه ذاك دايكي نحس فاطس تنشتاقيه لا الكيمياء قلبان وذا الشيمياء دار كرا تريلي صغار ها voilà des hypothèses et ça n'engage que moi je le répète encore une fois donc ولما نسن مدنو الفان l'écriture kabyle le caractère latin mais شنو يتجايا كان مقري كيجي قليلتنا ذا خطاي كثيرون هاد نزيتو راه شوط نجبد دفير هرزيك كبزرو ينا اسميلان وسند سميلان دنيني سميلان وعربان ومن بعد وسند روميان بلا ما نوع النظام مليح دفير للويدي قوران التصوية للويدي قوران ستروميت للويدي قوران هاد استعرفت أشتاقي كد يعوقني الكلية يتمجر خطر باش كني أتاروض سوسليتينيك إلا قد تلمضو ولاش يغرباز السلمادن سوسليتنا ولاش داغني يسلمادن يتسلمادن دونك نو كنا غايدونا يغرا لي لونغ دي بويديوسان عرفنا مي لا لونغ نا اوسي غريا يافي با اكسيسيبيليتي ا نوتر لونغ اسمي لا فرنسا surtout l'Edra après la deuxième guerre mondiale la politique de la scolarisation est massive mais exclusivement masculine هذا الشيء كده في السوا الكريمه دونك سجل لي ديتاي شنو بعد avec l'immigration après la deuxième guerre mondiale اتصل قبائلي كنا هنا في فرنسا ايجي يجلد السلاليث نكون قالنا جلسن شغل قبائليين كثير دينا داير ميم عنزقو ميم زوارو كابيل محيا الولاد ديال فرنسا ماشي ديال مورتنا هي اسمي لا فرنسا غادي نيني بون اثن فرنسا قارن المدن كانت روميت بغانا تشوفوا لو سيتويان فرونسي هذا القبائل هنا نديروميين ومن بعد كي اللي يو ليفي دو لا كونسيونس كابيل دونك غادي نيني معمري سي لي زاني 60 دي سيغول تيرون سوفو انتي كتابين سنة غيجلس نسن دو فرنسا اسمي غيدفع فرنسا يوسف بويدين وين داغني سيتي هذا غيميرن il a eu le monopole absolu sur la presse, sur l'expression orale, non écrite. Donc, là, je les maisons d'édition du Soufourn sous les دايجي جانوي ذاك كوكوران لي زاني 70 سما كدنيا سكليا غا معمري غا ميا دوك تصادي وابرين بيا
وداك كلشي من يتجال ورا الصوميت تمسينا قلنا ولد ما بليش كي اون فرونسي بور دير اون فرونسي كو شو با فرونسي. بون ثورد وقبل كنا تكملا في ليكسبرسيون اورال نزرا داك دي تمورتنا كتب ياسين تنمرت دي تمورتنا ليكسبرسيون اورال نقاد داك تولوين شنو سفراينت ça a été toujours régi par un système de code. Donc, le système de code des guerres, ils sont organisés. ماشي كان دي مسلين غيسفروا ثمغار يسفروا المزيد يسفروا ومشطوح ومغار dans l'espace géographique ماشي كان دي مسلين دي تجمع مسلين داخل البخام نغامسلي تيلاوين يارسنت نغامسلي ديثالا نغامسلي تملايلي والكاز يارسنت نغادي الخلا داير مدن سمسلاي كي كنقاد يسفرا ومزيك الفدان الا سي محمد يتوسل مي لما نقلب كي نزرب بلي كيسفري وكي يتجال مي كي تجمع مسا نورات براهم مي كنا نزرب بلي اخطاي ديك سنت تسولاوني اني سفرا اني يتجال مي لو كان النادي نظام سلويت نيوران ولاش نون با ايتي ريفانديكي هادي نيت لا باغ اكزومبل ما خليت جاتو كريف تاكيا سي لون دي رار بويتيس دو ليبوك كي ا ريفانديكي سا بويزي ايوا شو اشتاكيا خاطر نقيم كان كوالي خاطر ثمطوث ولا قرا اتعدي مي السفرايه راه سميت نتاد والسفرايه اون طون كو جو السفرايه اون طون كو نو سي ان انسامبل دونك انشتاكو انا الساعه الزرف في وكيل السورف ادمسلاي اتسكري مانيس اماكن ديمانيس اماكن كوم انديفيدو لا لا تابو على العيوب يكشودن القيد في المطوط وكيني ادمسلاي تفكروا تقوال غير ما نبدا نكمل في مسلاكي دبوض مسا نورا في شنايين النار في مزوره لي زاني 60 مي سرحكنا راديو مانيش ناين نتفض اسم نسن وسانا مي با اسم نون برينون عتفض لا نسن حنيفه نسن شريفه سيدي ميم يدير بون الا يند شو تيجاني يند كان يدير مي باش وكيتونا دي شنا كان ورزميرنا لا هذا سومين الفيت فون داكنا سور لا سفير بوبليك دونك تفرم يا دي برينون دومبران تاكاريكي كوماس انا كيبدا لك شويه تبديلن كان ماسل بوشافان شو ديني مثور مدن غالي كي نردفير الوغ يمكن ما نخمم باراليل ناخد لي زاني 60 نكشم تالا نشنا نكشم السفره même que là où d'ailleurs le son c'était vraiment souvent dramatique سورة اللي وضد لي زاني 60 نتيرا عمي توري نبدا نيرا سوريف نكماس أكن كان نبدا نتسارو ستوثلايثنا نتسارو دعم ستوثلاين مازال ولي يتسارون ستوثلاين ندغطاروميت ثمطوث ثورة مثين يتسارون تماكارو هولنا كي غيتموكر ثمطوث سميت شنو زيكنيا دنيا يسقوسنا الدفير دا شو قولنا دابور شدن ارثمتي شدن سرقاز شدن داك مغلي بايو شدن داغني لو رول دو لا فام دي ثواشولت خاطر ثمطوث بوب تاعكم طنقرانت الوغ تاعكم تاكي الزايد فلاس ثيرا ماشي نروح كنضم غا ستيلو غتاروض ثيرا بايني واعر متزاه دونك تنطوث مالا الساعة شط الوقت في ماني سوا كنا تارو سي ان ساكريفيس تخدم ما تشغليس نغا تجراويس نغا تجخامي سوا كنا تستافي شطاح مي نودا غا كنا في مرويا يدي تلوفونا كي نودا غاد لا بيوغرافي سوا كنا تزرق شو نسيت نتنا وفي غالا هذا نشتاقي داغنيا ومازال كان ديت مسلتي مازال لا ديت مسلتي لي طابو اماكن ثمطوث ثلاث ساعة زرف اتارو اشكو ولا قات جروس واشوتيس ولا قات جروس تدرتيس دونك هذا يجي كان غادينيو افيغي راكن لينا داك المينوت نادي راكن في راكن ليك ثمطوث مزوارو في كوران
Sfina, et en 2001, c'est une romancière marocaine, Samira Idjis, du Rif, Oudja. Il y a un roman d'avant-guerre, spécialiste de la mariée du Rocher. Donc c'est que Stéphina est en 2001. On va décrire le contexte politique, les revendications c'est 60 mais la droite لكن سينا مع المليان تنامتي ديال كان وي بغى تمازيغ ديال سينتيلاس نغنطا ثيلاس هذا هي سينتيلاس هي انشتاقي تقرا ولا يجي الصوت وكني ادارون ثيرا داينا على السنين لا كونسيونس كوليكتيف داين داغني على يدير في بورا غيد لسنا غير سومضان تورا متاويه كان بوغارانا غي سوف كالالو يوكل هذه السن وياض يدودنا هذه السن وياض هذا السنه هذاك فوق كان كيجيو هاد بدا كرا تيقادو فيها خاطر متنا لي رومانسيير كابيل سي فريمون كيلكو شوز دو ديفيسيل ا تروفي عندك نيتي دولي راكنيه Alors, il y a un clin d'œil pour Tina Stausamosh, bien sûr, mais Amérique Jawad, pas où gagne tu te lèves, pardon. Stausamosh. Donc, on fait la surfie, خطر كيلك jamais سنة organiser un travail. Donc, كم زوالو تقرأ تجميل تدرى تجميل تدهي لويز نسان نغسانيس دي تلويز تجد أمكانيس ندقس مزروينا. تلالي داكو داج داغنيا ثورا تمشاوت تنكاروت يجيوين رزاسي جبار عشيون تمس داغنيا وفيض كيسا خليفيا ثورا يحولفان فاتحة مرابطيا فاطمة يتحملات وفيض داغنيا توصا تيدي تباع لبريد نتوصا مروش كم نادية بالموهوب فقلت سوختك متمورتي وسنا تسنا مزية تموت غسانيس دي ثلويث أكيد عن تورا تفلس في وجيلن عاوداس تورا تستقبيليت لا عن جيجا تنطو المورد ديال ناتن وقال كي سنين تنقدشنا في تمازيغ هذه سلمان تمازيغ جيجا ثورا تيجي ما تشتي موشوها داغني ثورا طاسي يقردان لا سراي دار كي ستينا الجواز كتبت اسمي ثورا سكتان زوارو ثورا استعرف باش كنت تقرا سوري في سنه تيرا ثورة استعرف بعد كي ثورة لا مورسور دو كوكيلكو ديك تبدرت ثمورتيس القبايل لا جميلة عبد الله لا بيوت لا حفصة جنادي اللي سنحمد جنادي ثورة اودلا دو نوغير لا غني معمور ميموار دو ميزوتون فاطمة تيليكت باردون داميان أنا ارتجميتي ناصر عبروس ثورة غاس ماشي دون قالن مي سيت اون دكتور ان لينغويستيك نعطيني سلينس القديشي السريني زادن بلا ما تغضى علي تسالي هي السن سمع الجبرداني بدرت عطاس يدي بدار يبدرت لكن لا تكني ثورة يبدرت عطاس يديورا نتيسك في الدمم تيقارقي سفرين نزيك ونتوسنا راه مفتحة تزغلاشت ثورا سي لا بروميير فامي قبل نسير ستة ولا فتيس دي الناس دي الغوكيين نسيت خدم لابيل دو تمازيغ سي ايغالمون لابيل دو لا فام دارنيا تلا حليمة ايتالي تودرت تقول صغرية لا سي اون الفابيت دو سوكخوا تكتب ان تري بون روكي دو بويم ادير لي درن لا مونتاني فيفونت وزايد غربية ونورا كروف دليلا ماروش صونيا اللي تقدر محسوب دي سماون يلان تسيدي قدشن نور توسن دارا اما كنا دينيا توفيرين تزرى مايغا في حلمان ستقثاوين هي السلام تكفو غاولي وكان كيكا كنا تذكر الميكرو صوالي كايمه نسالم داكن تقدر قال سوري فمزوارو تجمل تلسن تنقرانت سكيلا بوين يقدشن في دلسنا غاس دابرويا مشطوح تجميلتي الصن قرانت نسلام خاطر ثورا إلا قدنا كوز شوات ثيرا ذين إلا قن ونوريا راه ديجا كي قاقلا نبدا نستو
اختارقنا في كليو ثيرا بين سنرني لا كونسونس كوليكتيف إلا اليوم ديالو خاص تاروم سلبراي ليسونسيال نيرو يعني كثان ميرت نون صوره كريمه تنمير خاصة